سلام سلام، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وتكونوا كامل بخير. واليوم باذن الله جيت نوجد معكم ابن وصفه تاع الدونات اللي تقدروا توجدوها في هذا الربيع وتوجدوها les pique-niques تاعكم وخرجات والعرضات تاعكم. Donc مع جاجو تاع الربيع جا في خاطري directement الدونات، donc قلت ن partager معكم هاد la recette لانه من ابن واخف les recettes اللي تقدروا توجدوهم. الى اول مرة تشوفوني ما تنساوش ديروا لي abonner وتخليوا لي j'aime و commentaire وارواحوا نبداو. اول حاجة درت 240 مليلتر تاع الحليب يكون دافي، مغرفه كبيرة تاع خميره خبز، 3 مغارف كبار تاع السكر وشوية تاع la vanille. انا درت la vanille liquide، تقدروا ديروا بودر. خلطهم مليح، نغطي الخليط ونخليه 10 دقائق حتى وين يخمر. من بعد كملت خلطته شوية، درت زوج حبات تاع البيض، مغرفه صغيرة تاع الملح، كملت خلط. راح نزيد لهم هنايا الفرينة، نبدا نزيد الفرينة بشوية ونلم العجينة تاعي مع زوج مغارف صغار ميكونوا معمرين مليح تاع خميره الحلوى، يعني خميره عادية. Donc نخلطوا مليح العجينة تاعنا، نبداو نلموها حتى وين تتشكل لنا عجينه طرية. لهنا راح نزيد لها 50 غرام تاع الزبدة تكون بدرجة حرارة المطبخ باش تدخل لنا في العجينة ليه ليه، ونبداو نعجنوا العجينة تاعنا. اذا شفتوها تحتاج شوية فرينه تقدروا تزيدوا لها شوية تاع الفرينة. هنايا في ال récipient تاعي درت شوية تاع الزيت، حطيت العجينة ودرت عليها شوية تاع الزيت باش ما تنشفش، غطيتها ربع ساعة حتى وين خمرت. شوفوا العجينة راح تجي بزاف خفيفة، يعني نتوما تهزوهم تحسين بها باللي بزاف خفيفة. جبت لهنا papier cuisson، حليت العجينة تاعي بسمك اللي راكم تشوفوا فيه. شوفوا لي السمك ما يكونش رقيق وما يكونش خشين بزاف. ولا هنا راح نطبع بهاد الزوج باش نشكل يعني الشكل تاع حبه الدونات. نتوما ديروا باي حاجة تقدروا تخرجوا بها هاد الشكل اللي راكم تشوفوا فيه. Donc العجينة هذيك اللي تبقى لي تاع الحواشي راح نعاود نلمها، نخليها حتى تعاود تخمر باش نقدر نعاود نستعملها. وهادو الحبات اللي كنت شكلتهم راح نغطيهم، نخليهم مده 3 دقائق هكذاك، ومن بعد باش نقدر نقليهم في الزيت. Voilà. اما العجينة الاخرى تسناوها حتى تعاود تخمر وتعاودوا تحلوها باش هكذا الحبات كامل ينجحوا معكم. ولا هنا في زيت اللي كنت سخنته راح ندير الحبات تاع دوناس تاعي كيما راكم تشوفوا، غير يحمروا نقلبهم بهاد الطريقة حتى وين نكمل كامل الكمية اللي عندي. ونجي لهنا كنت ذوبت شوية تاع شوكولا راح نغطس فيها، درت لها شوية تاع الزيت. Donc رايحة ن glacer الوجه تاع الحبة تاوعي كامل، والتزيين يبقى لكم اختياري. انا هنايا décidé ت اني نخططهم ب crème noisette، يعني كريمة البندق. Donc خططهم كيما راكم تشوفوا. اي حاجة للتزيين تقدروا ديروها، تحبوا ديروا ليها عقاش حلوة ولا تحبوا تخلوها simple، تخططوها بشوكولا بيضاء كيما حبيتوا. انايا العجينة اللي كانت بقات لي رحت كورتها وقليتها في زيت سخون كيما درت الحبات تاع الدونات ودرتهم في السكر. Donc حبيت ننوع، وانتم bien sûr ديروا كيما حبيتوا. وفي الاخر هذه هي ال résultat. وهنا راح نقسم معكم حبه باش تشوفوا قد ماش خفيفة من داخل وما تكونش كامل معجنه. Voilà هكذا راح تخرج لكم. Donc بصحتكم، هذه هي la recette تاعنا اليوم. الا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي abonner، تخليوا لي j'aime و commentaire، ونخليكم في امان الله ونتلاقاو في الفيديو الجايين باذن الله.